هتمشي تشوف الدنيا امان ولا لا؟ لازم انزل. امان، وابقى خد البف في ايدك. غريبة، يعني ما عملتيش حاجة يا هال؟ يا ترى بتفكري في ايه؟ معلش معلش، حقف عليا، انا اسف. ضغط كبير قوي في الشغل واضطرينا نطبق كلنا. ولا يهمك، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. انت مش متضايقة ان انا بقيت برا؟ اتضايقت طبعا جدا، بس ده شغل. وبعدين انت مش بتقول ان كلكم طبقتوا؟ وحياتك عندي. من غير ما تحلف، انا مصدقاك. وبعدين انت بتعمل كل ده عشان مين؟ مش عشاني انا وحنين، البيبي اللي جاي في السكه. انا يعني عندي اغلى منكم اتعب علشانه يا هلا. ربنا يخليك لينا يا حبيبي، وما نتحرمش منك ابدا. يخليكوا ليا يا رب. انا فاكر ان عيد جوازنا كان امبارح، بس منهم لله في الشغل بقى. ومحضر لك هديه حلوه قوي، البرفيوم اللي انت بتحبيه. الله، كل سنه واحنا مع بعض. انا كمان محضره لك هديه، كنت فاكراك هتيجي بدري. كل سنه وانت طيب. ساعه حلوه قوي تليق بعريس. عريس؟ عريس ايه بقى يا هيمة؟ انت احلى من احلى عريس. يلا بقى ادخل غير هدومك وانا هحضر لك الفطار.